صباحو. صباح الخير، اهلين حماد. شو هذا اخوي؟ شو؟ شو تجيب هيك تجي الصبح؟ وكل الله مالك شايف الشغل نص ساعة بتسقط؟ بدنا نقطر اليوم الجردون، بدي اقطر اليوم. بس اشوف لا لا ببتلي فيك بهالجردون. اخوي اليوم مالي طالع من الورشة لقتله، لا راسي يا راسو، طلع بالمعمل هون راسين ما مش الحال. عبالك يا انا يا جردون. شباب الكل يطفي، خلص اليوم بدنا نقتل الجردون، يلعن عدائه. لخسارة خسرت هذا التوب كله كله سقط، ضل مسقط كل الشغل، بس كل ما بقول له ليش بقول لي جردون. طفوا شباب. ايه تعال نطلع انا وانت. عبالك راسين ما مشي الحال بهالورشة. يلا. لك اخوي هذا بده جبنة، اعطيه جبنة وسناول بوهي، عرفت هيك؟ شو بدنا ننصح له اخوي؟ اعمل له هيك، طلع طلع. شو بدي يطلع؟ الله معلم اذا مسكناه ايش بدنا نسوي فيه؟ ايوه ما عندي لا شغله ولا عمله غير ادور على الجردين، تمام؟ اترك القصة هلا وتو ندور عليه. إيه يلا تعال تعال نقتله، يلا شباب شباب الكل يطفي، اليوم خلص مستنفرين كلياتنا.